مرحبا، كيفكن؟ اليوم رح نعمل كيكة البرتقال الهشة والشهية. خليط الكيك بنحتاج 4 حبات بيض، كاس سكر، فانيليا، وبنخفقه على آلة سريعة عندكم بالخفاقة أو فيكم تستخدموا الخلاط حتى يصير القوام كريمي بهالشكل. بعدها بنضيف باقي المكونات: نص كاس عصير برتقال، نص كاس زيت، معلقتين لبن، معلقة برش برتقال. بنخلطهم شوي من تحت لفوق حتى يتجانسوا مع بعض. وبعدها بنبدأ نضيف كمية الطحين اللي هي 2.5 كاس، طبعا منخولين بالتدريج مع معلقة baking powder ومعلقة نشا. هون عندي قالب مدهون بالطحين، بنسكب خليط الكيك فيه وبعدها على الفرن على درجة حرارة 180 من تحت فقط لمدة 45 دقيقة. هلأ صار وقت الصوص. بنحتاج كاس عصير برتقال، وبنتأكد إنه البرتقال عندي حلو مو حامض. بنضيف عليه معلقتين نشا وبنحرك على البارد وبعدها على النار مع التحريك المستمر حتى نحصل على هذا القوام. هون رح اقلب الكيكة بعد ما تركتها تبرد شوي. شوفوا ما شاء الله قد ايه نافشة والريحة بتشهي. هلا رح اوزع الصوص عليها بهالشكل. وهيك صارت معي الكيكة جاهزة، وصحتين وهنا.